السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وبخير. يسعد الله اوقاتكم حبايب قلبي بكل خير ان شاء الله باذن الله. معانا قراءة باذن الله تعالى تشرح قلبك يا مواليد برج الحوت. قراءتك طاقة إيجابية وفرح وهنا وسعادة ورزق وتفاؤل وتغيير جذري بفضل الله العالمين يا حوت. يلا يا حوت صلي على الحبيب. ركز معايا في قراءتك النهاردة. قراءتك بفضل الله مش هتكون قراءة عادية، ده هتكون قراءة قوية جدا جدا بكشف حاجات انت محتاج تعرفها او محتاج تسمعها يا حوت. فانا عايزاك تركز كويس جدا في قراءتك، واللي ينطبق عليك يا حوت تنزل تقولهولي في الكومنتات، لان قراءة كفك مش قراءة عادية، ده دي قراءة جميلة جدا وبإذن الله تعالى تنول مرادك، وبإذن الله تعالى يا حوت تحقق كل أحلامك. أنا بحققها. وهنا عندكم شوية صداع وشوية توتر من موضوع معين مش ماشي على هواكم، لكن الفترة اللي جاية دي في مكالمة تليفون هتفرحكم، وفي طريق هتمشوا فيه. الطريق ده هيكون فيه يعني شوية مشاكل، شوية توتر وشوية تعب، لكن هيجيب له حامل لكم نصرة حلوة جدا، ويمكن هو اللي هيفتح الباب اللي قدامكم. عندك مشروع غامض او موضوع غامض، مشروع غامض او حاجة غامضة، ربنا هيكرمك وهينور لك طريقة وهيخليك تكتشف كل حاجة وتقف على أرض صلبة، وهتقف على أرض صلبة وهتاخد القرار اللي انت ليك فترة مش عارف تاخده. هتاخد القرار ده. خليك زي ما انت بتعافر وهتعافر، خليك زي ما انت بتعافر عشان تقدر تاخد القرار صح، زي ما انت مكمل وهتكمل بإذن الله بفضل ربنا سبحانه الله وتعالى. ربك هيسهل لك أمرك، هيسهل لك أمرك وهيكرمك من واسع بإذن الله. طيب، في علاقة عاطفية تالتة، علاقة عاطفية تالتة برج الحوت. انت عندك طرف تالت في العلاقة العاطفية، او انت في علاقة تالتة يا برج الحوت. حاول تطلع منها علشان ما تخسرش شريك حياتك، حاول تطلع منها علشان ما تخسرش شريك حياتك وتخسر اولادك وتخسر حياتك. بص يا برج الجدي كمان، يا برج الحوت كمان، حاول تهدي اعصابك، حاول تهدي اعصابك، عشان انا شايفة ان التوتر الايام اللي جاية مش من صالحك، التوتر مش من صالحك، والمواجهة اللي انت هتدخل فيها برضو هتكون مش من صالحك. بلاش تحلف اليمين، بلاش تحلف اليمين علشان خاطر المواجهة دي مش هتكون من صالحك. حاول تهدى وتهدى اعصابك علشان ما تاخدش قرار خطأ تندم عليه بعدين، تندم عليه بعدين. في حاجة انت عملتها قبل كده وندمان عليها، والندم لحد الآن كل ما بتفكر ضميرك كده بيأنبك يا برج الحوت. في حاجة انت عملتها والله أعلم، حاجة كده لحد الآن كل ما بتفتكرها بتزعل وتقول يا ريتنا لما كنت عملتها. ماشي في طريق وبتقول يا هل ترى الطريق ده صح ولا غلط، ماشي في طريق وبتقول يا هل ترى الطريق ده صح ولا غلط، ومستني إشارة من ربنا تقول لك الطريق ده صح ولا غلط. حاول تفكر صح، حاول تفكر صح. شايفة كمان انه في ناس خبيثة كتير، ناس خبيثة كتير في حياتك يا برج الحوت، ناس عايزالك الشر مش زي ما انت فاكر، ناس مش كويسة خالص. برج الحوت، انت مش لاقي راحتك مع الشريك وعشان كده دورت على الطرف التاني. انت مش لاقي راحتك مع الشريك رغم ان الشريك بيحبك، رغم ان الشريك بيحبك، بس في مشاكل كتير، في مشاكل كتير عاملالك توتر وعاملالك حيرة وعاملالك كذا حاجة مضايقاك. بس احب اطمنك ان انت هيكون عندك خبر حلو، الخبر ده هيخليك توزن امورك كويس وتعرف تتصرف وتعرف تتعامل. الفترة اللي جاية دي هتغير تفكيرك، هتغير حياتك، هتعزل، هتغير، هتعمل حاجات كتيرة جدا مختلفة عن حياتك اللي فاتت. في موضوع مهم هتاخد فيه قرار برضو، في موضوع مهم هتاخد فيه قرار برضو.
شايفة انه في حد هيصالحك، حد هيصالحك انت غلطت فيه قبل كده او هو غلط فيك. شايفة ان هو هيصالحك وهتصالحوا بعض. دخول المحكمة دي بالخير ليك. اعدائك دايما حواليك يا برج الحوت، انت دايما اعدائك حواليك، اعدائك دايما مقربين منك، يعني منك فيكم. بص يا برج الحوت، انت في بينك وما بين الشريك انفار، نافرين بعض، مش طايقين بعض، مش عايزين تكملوا عشان في طرف تالتة داخلة في العلاقة، انت في مشاكل. نصيحتي ليك يا برج الحوت، جدد فرش بيتك، جدد بيتك. في حد رشش لك حاجة في بيتك بتبطيل الحال والهم والحزن، لدرجة ان انت مش عارف تفرح ولا عارف تدخل الفرحة في ارض بيتك ازاي، ودايما مهموم وحزين، دايما مهموم وحزين. هيبقى عندك تغيرات في بيتك، حاول تغير التغيرات، حاول تدخل التغيرات دي، تغير حياتك، تغير بيتك، تغير تصرفاتك، تغير طريقة تفكيرك. حاول تكسب الشريك وبلاش العلاقة التالتة عشان بتكون اخرتها مش كويسة خالص. ترى العلاقة التالتة بتكون اخرتها مش كويسة. عندك تحقيق أمنية وعندك بداية جديدة بإذن الله بفضل ربنا سبحانه الله وتعالى. برج الحوت، برج الحوت مهموم وطيبة قلبه مودياه في 60,000 داهية. طيبة قلب برج الحوت بتوقعه دايما في مشاكل ودايما بتخلي حياته مهمومة. بص يا برج الحوت، حاول تهدى وتهدي أعصابك وبلاش المشاكل، وبلاش تسأل نفسك أنا فيا إيه. في حاجة قلقاك وحاجة محيراك وحاجة تعباك وعاملة لك توتر في موضوع مهم مش عارف تاخد فيه قرار ابدا. في موضوع مهم مش عارف تاخد فيه قرار لدرجة ان انت محتار ومش عارف تعمل ايه، وحاطط ايدك على خدك وبتقول يا رب انا المفروض اعمل ايه. لا، عايزه اقولك ان شهر يونيو هيخليك تاخد قرار الصح، هيخليك تاخد القرار الصح علشان هيدخلك لبداية جديدة، هيدخلك لبداية جديدة. البداية دي هتكون من نصيبك. الفترة اللي جاية يا برج الحوت دي هتديك انطلاقة حلوة وهتديك فرحة في أرض بيتك حلوة. انت دايما من الأشخاص الطيبين، دايما بتحب تفعل الخير، دايما عايز راحة البال. في حاجة جواك بتخليك تجاهد وتعافر وتتعب عشان توصل إلى هدفك، بس أنا شايفة إن أنت دايما عندك حيرة، دايما عندك حيرة، دايما عندك توتر، خايف من حياتك، خايف من المستقبل أوي انت يا برج الحوت، رغم ان انت سايبها على الله بس خايف من المستقبل. بص يا برج الحوت، اللي جاي على قد اللي رايح. الماديات عندك صفر، انت الماديات عندك صفر، الماديات اللي جاي على قد اللي رايح. بتحاول تشتغل في كذا مجال، بتحاول تفكر حتى لو اي حاجة، المهم تدخل لك رزق وتدخل لك زيادة في الماديات عشان الماديات عندك بايظة وصفر. بص بقى، انت مقدم على وظيفة جديدة، مستني توقيع ورق سفر، عندك دخول محكمة، كل الحاجات دي هتتحقق بإذن الله بفضل ربنا. شايفة ان عندك دخول محكمة بالخير وعندك كمان توقيع ورقة ومش هتتردد في توقيعه أبدا. بس في حاجة محيراك، في حاجة بتخليك ترجع كده عن حياتك، في حاجة عاملة لك تبطيل في الحال. ايه الحاجة اللي موتراك يا برج الحوت وبتسأل نفسك هو انا فيا ايه، انا فيا ايه، انا ليه كده؟ انت ذات نفسك عندك علامات استفهام على حياتك ومش عارف تعمل ايه. عندك حد تعبان يا برج الحوت وبتدعي له بالشفاء، وحد مظلوم وبتقول يا رب ده مظلوم. يعني عندك حد مظلوم، حد تعبان، بتحاول تدعي له وتقول يا ربنا يشفيه. شايفة كمان يا برج الحوت ايه الحاجة اللي انت مقلقاك وعايز تغيرها في حياتك؟ عندك حاجة عايز تغيرها الآن، عايز تغيرها في حياتك، الله أعلم. عايز تغير بيتك، تعزل من البيت اللي انت فيه، مش مرتاح في أرض بيتك، عايز تمشي من المكان اللي انت فيه. شايفة ان عندك نجاح بإذن الله بفضل ربنا سبحانه الله وتعالى. بص يا برج الحوت، كمان عندك رسالة هتجيلك من حد، رسالة حلوة هتجيلك من حد، ومكالمة تليفون كمان هيكون فيها اعتذار. انتوا من الناس اللي بتستحمل حاجات محدش يستحملها، وعلشان كده تعبانين ومخنوقين وحاسين بالهم والضغط النفسي. لكن بإذن الله تعالى الفترة اللي جاية يكون تغيير،
يمكن الفترة دي فترة الزعل، انتوا زعلانين مهمومين، شايلين حمل كبير، شايلين مسؤولية كبيرة، لخبطة كتيرة حواليكم، حوالين حد الله أعلم. وعشان كده الفترة اللي جاية فترة التغيير، فترة الانطلاقات الحلوة، فترة يعني التطورات اللي هتكون عايمة على وضعكم بإذن الله. البعض منكم حصل عنده خسارة، خسارة قفلت يعني مثلا عندكم باب معين، لكن فرج ربنا هيكون عظيم بإذن الله. انتوا لازم تاخدوا القرار الصح، لازم تحققوا هدفكم، لازم توصلوا للحاجة اللي انتوا عايزين توصلوا لها، لان قلبكم وجعكم. انتوا حرفيا الفترة دي مش عارفين تاخدوا قرار ولا تاخدوا اي حاجة بسبب القلق، بسبب التوتر. يعني بلاش تضغطوا على نفسكم ولا تضغطوا على الشريك. البعض منكم كمان عنده ندم كبير جدا. الندم ده بسبب طرف ثالث تدخل، عمل لكم تعب وأذى. انتوا عندكم علاقة او حصل او لسه هيحصل، الله اعلم، لا يعلم الغيب الا الله، دي مجرد رموز واحنا بنفسرها. عندكم طرف ثالث او علاقة ثلاثية. العلاقة الثلاثية دي هي اللي تعبتكم وأذتكم، ولحد الآن انتوا تعبانين، وفي نفس الوقت انتوا هنا بتفكروا تبدأوا حياة جديدة، عايزين تنطلقوا، عايزين تبصوا لحياتكم بقى، بتقولوا خلاص احنا تعبنا، فان شاء الله بإذن الله هيكون عندنا بداية حلوة. ويمكن كمان عندكم تعيين، ترقية، عندكم مواجهة. خلوا بالكم المواجهة دي فيها كلام كتير، والمواجهة دي مع حد قريب منكم، نقل كلام، هي مواجهة قوية تخص كلام، لازم تحطوا النقط على الحروف. البعض منكم عنده نقلة، والنقلة دي يمكن من مكان لمكان، من وضع لوضع، من حياة لحياة، الله أعلم. انتوا عندكم نقلة، والنقلة دي قوية جدا، لأن انتوا عندكم كلام كتير بيحصل حواليكم. كمان البعض منكم عنده شخص، والشخص ده هيعمل عملية بإذن الله خير. يمكن الفترة دي من أكتر الفترات اللي انتوا عندكم توتر في المال، وعندكم المال قليل، لكن ربنا هيكرمكم بإذن الله. كمان عندكم شهرة، وعندكم يعني استشارة كده في حياة مختلفة بفضل ربنا. انتوا الفترة دي عايزين توصلوا للمكانة أو توصلوا لحاجة جديدة، لأن انتوا عندكم تمييز. انتوا من الناس اللي بتحط حاجة في دماغها لازم تحققوها ولازم توصلوا لها. يعني انتوا عندكم يعني الفترة دي انتوا عندكم خيارين، عندكم قرارين، عندكم حاجتين، امرين، الله اعلم. عندكم كده اسرار وعزيمة وقوة، ولازم تاخدوا القرار الصح، عشان اللي حواليكم فاكرينكم غير ما انتوا، يعني فاكرينكم ساكتين. بلاش تفضلوا حاطين ايدكم على خدكم. انتوا يعني في حد ربطكم، حد خلاكم يعني متضايقين، تعبانين، مأذيين. حاولوا ان انتوا ما تسمعوش لحد الفترة دي، حاولوا ان انتوا تنطلقوا زي ما انتوا منطلقين. ويمكن كمان البعض منكم عنده اجتماع عمل، او لقاء بعمل جديد، او لقاء بحد يعني في مكانة حلوة، هيجيب له شغل، هيجيب له انطلاقه، الله اعلم. لكن ارجع اقول لكم انتوا عندكم مواجهة قوية، والمواجهة دي مع حد زي ما قلت لكم من المقربين، ولازم تحطوا حدود. الفترة دي من اكتر الفترات ان انتوا محتاجين لمال، يعني في حد هيجيب لكم فلوس، البعض منكم يعني ليه فلوس عند حد هتجيله، او انتوا هتاخدوا من حد فلوس، الله اعلم. اكتر حاجة عندكم اسمة المال، عندكم رزقة بإذن الله، والرزقة دي هتكون من نصيبكم. في ارتباط كمان للعزاب او رجوع للمنفصلين خلال 3 شهور، يمكن يكون عندكم خطوبة او زواج او ارتباط بفضل ربنا. وكمان بسم الله ما شاء الله عليكم عندكم هدية من حرف الآر، حرف الام، حرف الاي، هيجيب لكم هدية، والهدية دي هتكونوا مبسوطين، لان هتاخدوا القرار الصح، وهترجعوا للي بيحبكم.
انتوا رافعين قضية بخصوص ورث، بخصوص مال، الله اعلم يعني، في خير. في نفس الوقت في قرين تعبكم، حتى في مناماتكم مش عارفين تناموا بسبب التوتر وبسبب الضغط النفسي. يمكن كمان الفترة دي عندكم انطلاقة، والانطلاقة دي انطلاقة مميزة، لأن بسم الله ما شاء الله عليكم وكأنكم رافعين السهم، كأنكم يعني هتدخلوا في مشروع أو في مكانة راسكم مرفوعة. عندكم انطلاقة مختلفة، عندكم تحقيق اكتر من امر. انتوا داخلين في فترة الانشغال، يعني البعض منكم كده داخل في فترة انشغال في حياته، انشغال في امره، انشغال في مشاريع، في اوراق. بسم الله ما شاء الله عليكم، هتكون عندكم كده حياة مختلفة الفترة اللي جاية، لان الفترة القادمة دي او الفترة اللي جاية دي هيكون في انطلاقات كتيرة جدا وانطلاقات مختلفة. ويمكن كمان الوضع بتاعكم تلاقوا فيه تجديد، تلاقوا فيه امور باذن الله بفضل ربنا، ان انتوا داخلين بنية صافية، داخلين بحياة يعني مختلفة، داخلين كده بتحقيق هدفكم، تحقيق انطلاقاتكم. في كلام كتير جدا بيتقال عليكم من وراكم، بسبب ان انتوا دايما متفوقين، بسبب ان انتوا دايما عارفين تحطوا النقط على الحروف، او مؤخرا هتعرفوا تحطوا النقط على الحروف. وخلوا بالكم كمان ان انتوا الفترة دي هتكونوا احسن بكتير جدا من الفترات اللي فاتت، لان عندكم حظ، والحظ ده حظ تفوق. بسم الله ما شاء الله عليكم، يعني الرزق اللي جاي لكم ده من حيث لا يحتسب، يعني رزق وكأن باب السماء هيفتح لكم. وبخصوص ان الباب هيتفتح لكم في رجوع شريك، في هدية حلوة، في سفر برا، او كلام على اطفال انتوا بتتكلموا عليه بتفكروا فيه، الله اعلم. يعني في كلام كتير بيتقال، لكن عايزة اقول لكم ان انتوا حياتكم كده فيها توتر. ودايما في يوم معين في الشهر بتحصل مشاكل في البيت، يا اما مشاكل بينكم وما بين الشريك، مشاكل بين العائله. دايما في يوم معين في الشهر بتحصل فيه مشاكل وبيحصل فيه توتر، وما بتبقوش عارفين ايه السبب، وبتحاولوا بقدر المستطاع تتخطوا الفتره دي مشاكلكم، لان حاسين بالتوتر، حاسين ان في لخبطه كتيره في حياتكم، حاسين يعني بامور مضايقاكم. وخلوا بالكم كمان ان بسم الله ما شاء الله عليكم انتوا من الناس اللي جواها طاقه هدوء، بتدوروا دايما على الهدوء، يعني عندكم طاقه هدوء حلوه، طاقه تغيير مميزه، طاقه انطلاقه انتوا بتحلموا بيها. بسم الله ما شاء الله عليكم، مستجدات. كمان بفضل ربنا سبحان الله وتعالى، كأنه كده في تحفيز ورغبة في تغيير، في حاجة في أرض بيتكم، يعني حاجة في أرض بيتكم هتغيروها، أو بمعنى هتاخدوا قرار، لأن في قلب طيب، والقلب الطيب ده حامل حمل كبير جدا من الذكريات القديمة، وده اللي مخليكم انتوا متوترين الفترة دي. اقدر اقول لكم ان انتوا هتلاقوا رسالة او هتلاقوا كلام بخصوص الماضي. السمكة دايما جايبه لكم رزق، يعني رمز السمكة او حلم الاسماك او اي حاجة تخص الاسماك عندكم، دي بترمز لفرصة جديدة، لعرض جديد، او لحياة فيها استقلال شوية، هدوء، او الحظ هيفتح معاكم عن الفترة السابقة. في كلام كتير جدا يعني هيحصل، لان عندكم طاقة من المال، طاقة من الحياة الوفيرة، عندكم كمان تقلب في المزاج، وهتحاولوا تاخدوا هدنة شوية، هتحاولوا ان انتوا تهدوا نفسكم، وتحاولوا ان انتوا تعيشوا في فترة التأمل، فترة الراحة. وبلاش بلاش بلاش خيالكم الواسع، بلاش خيالكم الواسع يوديكم في حاجات تتعبكم نفسيا، لان انتوا عندكم هنا خيال واسع، والبعض منكم عنده تواصل روحاني بينه وما بين نفسه، او يمكن بينكم وما بين الشريك في تواصل.
خلوا بالكم الشريك بيراقبكم من بعيد لبعيد، وبيعرف عنكم كل تفاصيل حياتكم. يمكن بيبعت حد يكلمكم ويعرف اخباركم، او بيراقبكم بشكل مش مباشر، وبيعرف كل حاجة في حياتكم، لانه دايما بيفكر فيكم بكل الطرق. كمان الشريك بيعيش حالة من التشتت وحالة من التردد، عايز يرجع وخايف منكم او خايف من اللي انتوا هتقولوه. هو مش قادر ينساكم، والشريك عنده طاقة ايجابية تجاهكم، لكن مش عارف ياخد القرار اللي يخلي الحرية عنده منطلقة، وده بسبب حد من اهله واقف فوق دماغه. لكن اقدر اقول لكم الشريك هيحكم عقله وهيرجع لكم، لانه بيحبكم وعايز يكمل معاكم. بسم الله ما شاء الله عليكم. الفترة دي فترة الروقان على حالكم، فترة المستجدات. يمكن البعض منكم عايش في فترة كأنه عايش ومش عايش، عايش جسد بلا روح، عايشين وتعبانين، عايشين ومش مرتاحين، عايشين وكأنه في قلق وتوتر وفي ضغط نفسي وفي مراجعة دكتور، مراجعة استشارة كشف حمل، استشارة أولاد، الله أعلم، في كلام كتير يخص أوراق. وكمان البعض منكم هنا عنده حد غايب عنه، يعني عنده طفل غايب عنه، عنده زوج بقى في غربة، عنده أهل بعاد عنه. انتوا فاقدين المشاعر من ناحية المحبين، وعشان كده كأنه في توتر. يعني يمكن البعض منكم كمان الفترة اللي جاية عنده رسالة منتظرها أو خبر من مصدر حكومي بفضل الله العالمين يجيلكم. وبكده نكون خلصنا خلصنا قراءة الحوت، ونشوف حاليا رسالة الحوت. ويلا يا حوت ركز معايا، الحوت حارب لكن هيقف على أرض صلبة. الحوت بفضل الله العالمين، كارت الحظ كارت الجوكر يا حوت، منصور يا حوت، وعندك أمور وملك في أرضك. اقدر ابشر الحوت ان هو طلع له كارت الحظ، وطلع له ان هو قاعد في ارضه ملك. وبكده تكون خلصت قراءة الحوت. يا رب قراءتك تكون عجبتك ونالت مرادك يا حوت. انزل باللايك الجميل وبالتعليق، ولعل بفضل الله تعالى امورك كلها منطلقة وخير وفرح وهنا وسعادة. تحياتي ليكم.